بسم الله، السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم الغابة السوداء، لا فوغي نواغ. تجي هذا الطورطة تجي بزاف مليحة وبزاف بنينة، ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. زعما هذا شحال ما كنت باغي نديرها، واليوم جات الفرصة من هذه السوريز عندي، هي درتها لكم. عندنا لهنا في زلافة درت جوج حبيبة تاع البيض، درت الصفر وحدو والبياض وحدو. نطلعوا البيض وحده، ومن بعد نزيدو الصفر. درنا جوج حبيبة تاع البيض، نديرو قريصة تاع الملح، نجيبو الباتيغ تاعنا ونضربوه، نطلعوه. من ندير الرغاوي عندي لهنا نص كاس تاع سكر عادي تاع اللي نشربو به القهوة، ونديروه غير بشويه، ما نكفتوش كامل، غير بشويه نطلعوه، بشويه بشويه، ونطلعوا هذاك السكر تاعنا مع البياض باش يذوب لنا. نديروا الصفار تاع البيض غير بالحبه، نديروا الحبه الاولى ندخلوها مليح في البياض، ونزيدوا الحبه الزوجه. عندي لهنا كاس تاع الفرينه، نغربوا له هذيك الفرينه تاعنا، نسيحوها كامل، ونديروا جوج مغارف تاع الكاكاو، مغارف كبار، نسيحوهم مليح، نخلطوا النواشف في بعضهم بعض، ونديروا مغرفه تاع الكربونات الصودا، وكيس تاع الخماره تاع نوفا. خاطر هاد الكربونات تجيكم طريه لكم الكاطو تاعكم، وتجي منفوخ ويجيكم خفيف. نخلطوا من الفوق للتحت الفرينه، ندخلوها في البيض تاعنا، نخلطوها غير وحده وحده باش ما نطيحوش هذاك البيض يطلع لنا. الكيكه تجي شويه ثقيله، بصح ما تخافوهاش، من الطيب تجيكم خفيفه مع اللي تشربوها بالسيرو، تجيكم خفيفه وتجيكم مليحه. نجيبو السني تاعنا ودهنته بشويه تاع الزبده، ودرت له الفرينه باش ما يلصقناش، نسعفوها غير بالطبع ونمشوها في السني. هاد الكيكه انايا عندي غير هاد السني، بالحق كنت باغي ندير لكم في سني كبير يكون عالي، انا بالحق عندي غير هاد السني الصغير درته. وهاد الكيكه درتها قسمتها لكم على 3، درت 3 تاع الكيكات. الخليط اللي خدمت به الاول تخدموا به هذوك زوج تاع الكيكات. لهنا عندي شربات راني سقي فيها، درت كاس تاع سكر وزوج كيسان تاع الماء، يغلو في الغاز، قد ما يغلو حاجه قليله سيروا كامل تعرفوه، ونطفوا عليه نخلوه يبرد، ونشربوا الكيكه تاعنا باش تجيكم خفيفه وتجيكم طريه، ونسقوها كامل. ماذا بيكم تسقوها مليح. ولا هنا عندي الكريم شانتيي راني مطلعاته، ونفوتو في الكيكه تاعنا، نمشوها كامل على الخبزه تاعنا. ماذا بيكم ديروه شويه غليظ الاخر، ما ديروهش غير رقيقه كي يقولوا لها لا كريم تاعكم. وعندي لهنا حب الملوك لي سوريز، راني كامل منقياته، قلعت لها العلفه تاعه، دروك نحطوه في وسط فوق الكيكه تاعنا، فوق الكريم شانتي. قلت لكم هاد الكيكه تجي بزاف بنينه، دا شحال من كنت باغي نديرها لكم، هذا وين نكتب المكتوب ودرتها لكم. نزيدوا الخبزه الزوجه، درنا الاولى والزوجه، قلت لكم تسقوها مليح باش تجيكم طريه ومشربه،
مادام تسقوها مليح، مادام تجيكم مطريه وتجيكم خفيفه. نكملوا كما درنا الخطره الاولى الكريم شونتيي، ونديروا حبه الملوك. ماذا بكم نديروا شويه غليظ هذاك الكريمه، تجيكم الطبقات يجيكم شابين. ونزيدوا الثالثه، الخبزه الثالثه، ونزيدوا الشربو تانيك الثالثه، ونكملوها بالكريم شونتي. دوك نلبسوها كامل، كاع نغطوها بالكريم شونتي. هي وحده وحده وخدموها. نديروها في الوجه وفي الشفايف كامل. وانايا كنت راني موجده الشيكوله تاعي كاع مربيتها. نديروها كامل في الشفايف، في الجناب كاع. ها هي الشيكوله تاعي، راني مخلطتها تما. كانت عندي شويه شيكولا نواغ وشيكولا بالحليب، كاع رابيتها وراني ندير فيها في الجناب كاع. وانتم كل واحد والتزيين تاعه. انايا لبستها كامل بالشيكولا. وديروها الورد من الفوق، هذيك اللي روزاج من الفوق تاع الكريم شونتيي، نديرها في الوسط شويه حب الملوك. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه وتجربوها وتقولوا لي كي جاتكم. ومازال ان شاء الله نديركم شي صوالح شابين تانيك ان شاء الله. وهذا الكيكه هذه المقادير تصيبوها في صندوق الوصف مع السني مع المقادير. دوك نقسم الطرف وتشوفوا كي جات. واحد يبروفيتي مادام راه كاين لي سيريس حب الملوك وديروه. قلت لكم يجي ما شاء الله، يجي هذا الطورطه تجي بزاف بنينه مع حب الملوك في الوسط والكريمه. جات مشربه، جات غايه. ماذا بكم قلت لكم تشربوها باش تجيكم خفيفه، تجيكم تذوب في الفم. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساونيش بلي جيم بلي كومونتير. والسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.